اقناع ولا قبل اقناع؟ يا رجال. اصبر، نادي واحد عطه. ها؟ كيف؟ اسمع، عطى اي واحد والله كنا. هم وين جالسين الحين؟ ما ادري والله. يا المنتجع، شوف الحذين هنا. اي بس جالسين. مرحبا. اصبر تعال. عافي. دقيقة. ما تسوى ريحتنا بنزين. ايش؟ امسك امسك. يلا. امسك امسك، ايش فيكم؟ كيف الحال فرح؟ يا هلا وسهلا. هلا بالحب. طيب. زين. هلا حبيبي. دس ذا وظبطوه لنا بالله تكفى، خلنا نفطر. بنزين؟ من وين بنزين؟ صارت حفلة هنا. السلام عليكم. السلام عليكم. مساكم مساكم الله بالخير. والله العظيم ان تاخرنا في المفرحات. يلا حيا، هلا، شلونك؟ يا مرحبا. بالعكس. كيف حالك؟ طيب. امورك؟ عساك طيب؟ كيف حالك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ طيب. كيف حالك؟ هلا والله. عساك طيب؟ مساكم بخير. طيب. يا هلا هلا. شلونك؟ كيف حالك؟ طيبين. طيبين، شو اخبارك؟ حياك الله. هلا. ايوه. طيبين. ما طلعت ابراهيم؟ اعوذ بالله كل شرك. ولا انه منين؟ طيب، حلو، اخبارك؟ علومك؟ والله ابشر. هلا يا سلام. الله يحييك. شو اخبارك؟ طيبين، شلونك؟ هلا. يلا حي، الحمد لله على السلامة. بشر، عساك ان شاء الله فزت بجائزة ولا بشيء. الله يرضى عليك. شو الاخبار؟ كيف حالكم؟ طيبين؟ معليش، استريحوا استريحوا. شو اخبارك؟ شلونك؟ العذر من الله ثمكم. مساكم الله خير.